صراحة من بعد يعني 5 الماتشات، 4 ديال الهزائم وتعادل، تنشكر البنات صراحة اللي اداو مقابله جميلة جميلة، ودرنا داكشي اللي قالنا ال coach، والحمد لله جات 3 points، وان شاء الله القادم افضل. ومن هذا المنبر صراحة تنشكر البنات اللي داروا beau match وتقاتلوا، وتنشكركم حتى نتوما على يعني كي غنقول لك هذا اللي تضربوا يعني ديك المسافة وسميتو باش تغطيو الماتشات ديال كره القدم النسوية. تنشكركم من هذا المنبر، وان شاء الله الماتش الجاي ثاني نفكروا ليه باش ثاني ناخذوا 3 points، وان شاء الله غيكون خير، وشكرا بزاف. بسم الله الرحمن الرحيم. كما شفتوا المقابلة كانت شوية صعيبة بحكم اننا بجوج في الاخر ديال السبوره الترتيب، ولكن الحمد لله حنا خدينا واحد 3 points اللي غتخلينا نمشيو مزيان ان شاء الله، وكنقول هذه هي البداية ديالنا ان شاء الله باش نمشيو مزيان. و voilà، شكرا بزاف لكم. السلام عليكم، تنشكركم على الاستضافة والتتبع ديالكم لكرة القدم النسوية. كي شاهدتوا المقابلة داز كاع الفرق هما في مؤخره الترتيب، والحمد لله اللي البنات كانوا الاغلبية ديالهم الاعطاب، وتنقلبوا كنجروا المقابلة باش نجيبوا نتيجة ايجابية من مدينة الدار البيضاء ضد الرجاء البيضاوي، والحمد لله تأتى هذا اللي جبنا الانتصار، وتنتمناو نجاروا كجميع المقابلات بحال هكا باش الفريق يحافظ على المكانة ديالو في القسم الوطني الاول ان شاء الله، وشكرا.